السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد. هذا الدرس غادي يكون موجه للتلاميذ ديال السنة الثانية ثانوي إعدادي مسلك دولي تحت عنوان لي زاتوم اي لي موليكول. دونك نهضروا على هذا الدرس هذا على الذرات والجزيئات. العام اللي فات هضرتو على الموديل بارتيكولير دو لا ماتيير، درتو فيه على ليطا سوليد كيفاش كتكون ليكيد اي غاز. هاد العام غادي نشوفوا ليطا سوليد ليكيد اي غاز ولكن بالموديل موليكولير ماشي بالموديل بارتيكولير. دونك في هذا الدرس خصنا نحاولوا نفرقوا بين الموديل بارتيكولير والموديل موليكولير. شنو كنقصدوا به؟ الوغ كيما العاده غنبداو بواحد بوتيت انتروداكسيون. Donc في l'introduction on a l'air est un mélange homogène composé de plusieurs gaz principalement le dioxygène et le diazote. Donc كما شفنا في الدرس اللي فات هضرنا بان l'air est composé de plusieurs gaz من بيناتهم كنجبروا الديوكسيجين اللي لا بورسونتاج ديالو هو 21% et le diazote اللي البورسونتاج ديالو هو 78%. دونك فهو عطيناهم ايضا الرموز. قلنا الديوكسيجين كنرمزوا له ب O2 et le diazote كنرمزوا له ب N2. دونك علاش عطيناهم لا نوتاسيون هذه غنشوفوها ان شاء الله في هذا الدرس هذا. دونك قبل ما نبداو غنطرحوا واحد مجموعه الاسئله. دونك quels sont les composants de ces gaz. دونك هاد لي غاز هادو هما اش كيتكونوا et comment l'expliquer en utilisant le modèle particulier. دونك كيفاش ممكن نفسروهم باعتماد الموديل بارتيكولير. الوغ العام اللي فات كنت شفت على هذا الشكل هذا، وهاد لي بارتيكول اذا كانوا عندهم نفس اللون ومرتبين وملاصقين بالتالي كنتو تقول عليهم سوليد. اذا كانوا ملاصقين غير شويه ولكن ماشي مرتبين كنقولوا عليهم بانهم اليتا ليكيد. واذا كانوا فارقين كنتو كتقول عليهم بانهم اليتا غاز. دونك اليتا سوليد قلت ان لي بارتيكول سون كومباكت اي اوردوني لاصقين ومرتبين. في ليطا ليكيد قلت عليهم بان لي بارتيكول سون كومباكت ولكن ديزوردوني ملاصقين وغير مرتبين. ولكن اليتا غازو قلت بان لي بارتيكول سون ديسبيرسي اي تري الوانيي، قلت بانهم فارقين ومتباعدين. الوغ غنبداو في الاول نهضروا على هاد لي بارتيكول شنو هما اذا هرسناهم. الوغ اذا هرسناهم نقدروا نوصلوا لواحد الفتات صغير اللي نقدروا نسميوه لي موليكول. وهاد الفتات الصغير اذا زدنا فتتناه ممكن نوصلوا لي زاتوم. دونك غنبداو بالتعريف ديال لي زاتوم شنو هما. Donc par définition, l'atome c'est la particule la plus petite constituant la matière. Donc هي أصغر حاجة كتكون المادة. من بعد لا ديفينيسيون خصنا نعطيو لها لو سامبول. دونك أي حاجة عندكم ملي كتزاد في الدار مثلا ملي كيتزاد النشيطة كنعطيو واحد السمية. هيدا كيعدلو لي زاتوم، كل ما اكتشفوا شي أتوم جديدة كيعطيوها واحد لو سامبول. Donc le symbole de l'atome. L'atome est symbolisé par la première lettre de son nom latin. Donc il a لاحظتوا كناخدو اول حرف من الاسم ديالها باللغه اللاتينيه. Elle est écrite en majuscule كنكتبوها بحال هيدا C H O N كنكتبوهم كاملين لي لتر بالماجيسكول. Parfois une deuxième lettre est ajoutée et écrite en minuscule. Donc بعض المرات كنزيدو الحرف الثاني وكنكتبوه بالمينيسكول. الوغ مثلا الا خدينا H وكتشوفوا هنا H وكاين هنا H E. دونك هنا H هذه بالماجيسكول حيت الهيدروجين كيبدا ب H، وهذه عندنا الهيليوم. دونك الهيليوم كنديو H وكنزيدو علاش زيدنا O غير باش ما يتخلطناش الهيدروجين مع الهيليوم باش ما يتخلطوناش مع بعضياتهم. ايضا الكربون غادي نجبرو ذرات اخرى كنعطيهم برموز وكنبداو بالسي وكنزيدو الحرف الثاني ولا الثالث. مثلا الكلور غادي نزيد ناخذ الحرف الاولاني سي وغادي نزيدو له ال وغادي ديك الساعه نعرفوا علاش. وهنا غير باش نفرقوا بيناتهم. pour simuler l'atome باش حنا نعطيو واحد لا سيمولاسيون ديال l'atome يعني باش نعطيو واحد النموذج nous utilisons un modèle كنستخدموا واحد الموديل واحد النموذج. donc composé des sphères مكون من كريات de différents couleurs et de taille. donc مكونين من كريات عندهم الوان واشكال مختلفه. alors غنمشيو لا représentation de l'atome. Donc pour la représentation de l'atome كتلاحظوا هنايا ان عندنا le nom de l'atome hydrogène, carbone, azote, oxygène, soufre et chlore. le symbole de l'atome et les modèles. نكملوا les modèles ونرجعوا نشرحوا كل حاجه بوحدها. Donc l'hydrogène عطاوها الرقم عطاوها لو سامبول ديالها عطاوها H. alors H جبناه من premier lettre de son nom latin. خدينا من اول حرف كتبدا به هذه الكلمه. دونك جبرناه ونزلنا هنايا. الموديل عطينا واحد الدائره واللون ديالها ابيض. العام اللي ماجي ان شاء الله غادي نعرفوا علاش عطينا هذه الدائره اللون ديالها ابيض وصغيره. الكربون كتبدا بالسي غادي ناخذو وننزلو هنايا السي في لو سامبول. ولكن في الموديل عطاوها اللون ديالها كحل حيت الشربون اللي كنشويو عليه في العيد الفحم كيكون اللون ديالو كحل. لازوت
الازوت هذا الاسم ديالها بالفرنسيه، بينما باللاتينيه كتسمى نيتروجين، والنيتروجين كتبدا بان، لهذا خداو الرمز ان. والموديل عطاوه اللون الزرق، وواحد الكره اللي هي كبيره من الاتوم ديال الكربون غير شويه. غنمشيو للاكسجين. اللون ديالها احمر وكبيره شويه من الازوت، ولكن السامبول ديالها خدينا واحد حتى هو باش كتبدا. السوفر الكبريت عطينا السامبول ديالها هو اس، والموديل ديالها واحد الكره ولاو ديالها صفار. نمشيو للكلور. الكلور اللي كتسمع ودنك هي سي ال، دونك كتسمع كلور ماشي شلور. الوغ الا كنا قلنا شلور كنا غناخدو سي اش، ولكن بما اننا قلنا كلور، اذا اللي كيتسمع الاذن ديالنا لي لتر كي سو برونونس هما سي اي ال. دونك مادام هما سي ال غادي نكتبو هنا سي كبيره اي ال مينيسكول. Donc on ajoute la lettre L en minuscule pour différencier entre le chlore et le carbone. باش نفرقوا بيناتهم، باش نفرقوا بين الكلور والكربون زدنا واحد لا لتر هنايا بالمينيسكول وعطيناها اللون ديالها خضر. دونك هاد الالوان هادوما راه في الواقع ماشي حقيقيين، ولكن عطيناهم هاد الالوان غير بور سيمولي هاد لي زاتوم وصافي، باش ندخلوا الفكره، ندخلوا الراس ديالنا الفكره ديال ان لي زاتوم مختلفين في اللون وفي الاشكال ديالهم، في الطاي ديالهم مختلفين، في لي سامبول وفي لو نون ديالو. غنمشيو دابا لي موليكول. دونك نبداو بلا ديفينيسيون ديال لي موليكول. La molécule est la plus petite partie d'un corps pur. مثلا خدينا الديازود ديوكسيجين، أصغر بارتيكول كتكون هذيك الكور بور نقول نسميوها لي موليكول. Elle conserve les mêmes propriétés chimiques de ce corps. مثلا إلا كان لو كور غازو غيكون ديك الموليكول على ليتا غازو، إلا كانت الكور ليكيد تكون عندي الموليكول على ليتا ليكيد، et ainsi de suite. الموليكول تاع plusieurs atomes interconnectés، يعني نهضروا على مجموعة ديال لي زاتوم ملاصقين مع بعضياتهم. سي زاتوم سون سيميلير او ديفيرون، يقدر يكونوا بحال يقدر يكونوا مختلفين. Et pour la formule d'un molécule, ملي كنبغيو نهضروا على واحد الموليكول، la molécule est représentée par une formule qui contient les symboles des atomes qui la constituent. دونك كننزلوا ديك الموليكول كنرمزوا لها بواحد المجموعه ديال الرموز اللي كيكونوا في لي زاتوم اللي كيكونوها. Puis nous ajoutons le nombre de chaque type d'atome وكنزيدوا الارقام ديال chaque type d'atome à droite et en bas de son symbole. غنشوفوا كيفاش في واحد الجدول. دونك في هذا الجدول هذا اللي كتشوفوه هنايا، عندنا في الاول نبداو بلونو. لونو اللي عندنا هنايا مثلا لو، دي هيدروجين، دي اوكسيجين، دي اوكسيد دو كربون، مونوكسيد دو كربون، ميتال اي لو ديازون. في لا فورمول كيما كتلاحظوا هنايا، فلو عندنا H2O، دي هيدروجين عندنا H2، دي اوكسيجين عندنا O2، دي اوكسيد دو كربون CO2، مونوكسيد دو كربون CO، ميتان CH4 et le diazote N2. Donc la composition d'un atome, on a deux atomes d'hydrogène et un seul atome d'oxygène. Donc deux hydrogènes, un oxygène. هما اللي عطاوني H2. Donc مادام عندي دو هيدروجين نعمل H وتحت منها جوج، واحد الاكسجين نعمل O، واحد O. غير الملاحظ هنا انا ملي كتكون عندي واحد ما كنكتبهاش لتحت. نمشيو للثاني، هذا قلنا دي هيدروجين، هاد البريفيكس هذا اللي كنقولوا دي، دونك هما كاين مونو، كاين دي، كاين تري. دونك مونو ملي كتكون وحده، ملي كيكونوا جوج كنقولوا دي. دونك هنايا غادي نجبروا بان في لا كومبوزيسيون ناتوم ديال H2 هما دوز اتوم ديدروجين. دابا ممكن انكم نتوما تستنتجوا لا كومبوزيسيون ديال الاكسجين. دونك هنايا دي اوكسجين، مادام قلت دي اذا حتى هي غادي تكون جوج ديالاش ديال الاكسجين، دونك دوز اتوم دوكسجين. نجيو للديوكسيد دو كربون. دونك الا لاحظتوا هنايا قلنا ديوكسيجين، هنا قلنا ديوكسيد. اذا كانت O2 نقول دي حيت جوج، اوكسجين حيت اوكسجين، دونك دي اوكسجين. ولكن اذا تزادت شي اتوم هنايا كتسمى هذه ديوكسيد، دونك ديوكسيد دو كربون. الوغ الديوكسيد دو كربون فيها دوز اتوم دوكسيجين اي ان سول اتوم دو كربون، دونك واحد الاتوم دو كربون اي دوز اوكسجين. هنايا قلنا مونوكسيد، يلا لاحظتوا هنايا نفس التسميه ديوكسيد دو كربون، مونوكسيد دو كربون. الفرق فين كاين في الاول. دونك هنا قلنا دي وهنا قلنا مونو. هنا قلنا مونو حيت عندنا ان سول اتوم دوكسيجين، وهنا قلنا دي حيت عندنا دو اتوم دوكسيجين. دونك اذا كانت وحده غادي نقولوا مونوكسيد دو كربون. دابا لي نفترض كانوا ثلاثه،
الوغ ملي يكونوا ثلاثة الا تفكرتوا قبيله تاع قلتها، اذا كانت وحده كنقولوا مونوكسيد، اذا كانوا جوج كنقولوا دي، واذا كانوا ثلاثه كنا نقولوا تري. دونك في هذه الحاله كنا نقولوا تريوكسيد دو كربون. دونك هذا المونوكسيد دو كربون فيها ان سول اتوم دو كربون و ان سول اتوم دوكسيجين، غادي نكتبوهم في لا كومبوزيسيون داتوم دو مونوكسيد دو كربون. غنوصلوا للحاله السادسه هي سي اش 4. دونك هذه فيها ان سول اتوم دو كربون و 4 اتوم ديدروجين، وفي الديازوت غادي نجبرو ان2 مكونه من 2 اتوم دازوت. وصلنا دابا للموديل موليكولير. الوغ في الموديل موليكولير غادي نحاولوا نرسموهم ولكن بالكريات وبالالوان. غادي نردكم شويه لي زاتوم باش نشوفوا هذا الموديل موليكولير كيفاش غيكون. دونك لي زاتوم ديدروجين عندنا بيضين، ولي زاتوم دوكسيجين عندنا حمر. دونك الا جيت لهذه الاولانيه عندنا 2 اتوم ديدروجين خصني عندها جوج الكرات بيض وواحد الكريه حمراء ديال الاكسجين. الو غادي تكون عندنا بحال هيدا. دونك عندنا واحد الكريه بيضاء هنا، واحد الكريه بيضاء هنا، وحده حمراء. غير لاطوم سونترال كتكون هي اللي كيكون العدد ديالها قليل. دونك لاطوم سونترال هي كنقصد بها لاطوم اللي غادي تجينا في الوسط. لاطوم دوكسيجين كبيره في الشكل ومختلفه في اللون عن الهيدروجين، دونك غتكون في الوسط. وهاد لي دو زاتوم ديدروجين غادي يكونوا في الاطراف بحال هيدا. غنمشيو للحاله الثانيه. دونك عندنا الديدروجين. الا لاحظتوا هنايا 2 اتوم ديدروجين عندناهم بويض. الثانيه يكون عندنا 2 اتوم ديدروجين ولكن في هذه الحاله ما بيناتهم حتى حاجه، نقيين. 2 اتوم دوكسيجين الا كانت وحده الاكسجين حمراء هنايا، دونك هنايا خصهم يكونوا جوج حمر. الا جينا ديوكسيد دو كربون عندنا واحد اتوم كربون اي 2 اتوم دوكسيجين. 2 اتوم دوكسيجين قلنا بحال هيدا، ولكن اللي غادي يكون العدد ديالها قليل غادي تكون في الوسط. دونك اللي العدد ديالها قليل هي الكربون، الوغ الكربون هي اللي غتكون في الوسط والكربون اللون ديالها كحل. غنمشيو للمونوكسيد دو كربون. دونك المونوكسيد دو كربون الا كان ديوكسيد دو كربون فيها جوج الكرات حمر وواحده كحله، في المونوكسيد دو كربون خصها تكون واحده كحله وواحده حمراء. في الميثان عاود نفس القاعده كتنطبق عليها. لاطوم سونترال اللي غتكون في الوسط هي اللي تكون العدد ديالها قليل. دونك الكربون كاين منها غير وحده غتكون في الوسط، والهيدروجين كاين منها 4 غادي يكونوا في الاطراف. دونك لاحظوا هنا 1 2 3 4 ديال الهيدروجين وواحده ديال الكربون في الوسط. لاطوم دازوت الا رجعنا لهنايا غادي نجبروا لاطوم دازوت كيفاش عندنا عند اللون ديال الازرق. دونك ملي كنقول ديازوت يعني كاين منها جوج، الوغ بالتالي غيكونوا جوج الكريات زرق. الى هنا غادي نكونوا وصلنا سالينا مع لي زاتوم اي لي موليكول. دونك عقلوا على معايا على ان في الموديل موليكولير ديال لي زاتوم ديال لي موليكول كنجبروهم بزاف ديال لي زاتوم لاصقين يقدروا يكونوا مختلفين بحال هيدا، وبالتالي كيكون حتى فورميل فيها لي ليتر مختلفين، وكيكونوا يقدروا يكونوا سيميلار لبعضياتهم اي ايدونتيك، وبالتالي كيعطيونا واحد جوج الكريات بحال هيدا ولا ثلاثه. ولكن هاد جوج الكريات غيكونوا متلاصقين، ما كاين حتى شي فراغ بيناتهم. هاد الكريات يكون عندهم نفس اللون. دونك هنا حيت قلنا ايدونتيك بحال هادي وبحال هادي وبحال هادي، بينما الاخرين مختلفين. من هاد الشيء هذا الا كانوا عندنا دي موليكول اللي مكونين من دي زاتوم مختلفين اي دي موليكول اللي مكونين من دي زاتوم متشابهين، خصنا نصنفوهم في مجموعات. وهاد المجموعات هذوما غادي نسميوهم لي كور بور. اي لي كور بور كنقصدو بهم الاجسام الخالصه. دونك في الاجسام الخالصه نهضروا على دو تيب سامبل اي كومبوزي. دونك كور بور سامبل اي كور بور composé. Le corps pur simple, c'est celui dont la molécule est constituée d'un même type d'atome. Donc, les مكونين من même type d'atome هما O2, H2, O3 مثلا. Donc, إلا لاحظتوا هنا كيكون رمز واحد ورقم تحت منه. الوغ اذا كان غير رمز نقولوا عليه اتوم، ولكن اذا كان رمز واحد ومعها رقم جوج ولا رقم ثلاثة، فهاد الحاله هذه غنقول عليه بانها موليكول. غير هاد الموليكول هذه مادام فيها لي زاتوم ايدونتيك، دونك غادي تكون كور بور سامبل. بينما شنو غنقولوا عليها اذا كانوا عندنا لي زاتوم مختلفين؟ اذا كان عندنا لي زاتوم مختلفين غنقولوا عليها لو كور بور composé، بمعنى composé de deux ou plusieurs atomes différents مختلفين على بعضياتهم. بحال مثلا هادو دونك سي او دو اتوم مختلفين عرف لهم بلي لتر ماجيسكول. دونك نتوما ملي تبغي تصنف لي موليكول شوف شحال لي لتر ماجيسكول عندك. دونك هنا عندك واحد لا لتر ماجيسكول اي ان نومبر، دونك في الحاله نقولوا عليه بالكور بور سامبل. واذا كانوا عندنا دو لتر ماجيسكول اي مختلفين على بعضياتهم نقولوا عليه كور بور كومبوزي. مثلا ان اس ال ان كبيره ماجيسكول سي كبيره ماجيسكول، في هذه الحاله هذه كنقول بان هاد الموليكول هذه انت موليكول كي كونستيتيو ان كور بور كومبوزي. نمشيو سي اش 4. دونك سي اش 4 فيها دو لتر ماجيسكول اي دو اتوم
ديفيرونت. الوغ اذا كان عندنا دوز اتوم ديفيرونت نقول على هذا الكور هو واحد الكور بيور كومبوزي. دونك عقلوا معايا على ان لي زاتوم عندهم واحد لو نون، عندهم واحد لو سامبول، عندهم واحد الموديل، وفي الموديل كيبانوا دي زاتوم مختلفين على بعضياتهم في الشكل وفي اللون. وايضا هاد لي زاتوم هادو اللي كنبغيو نعدلهم كنعدلهم سو فورم دي سفير، وهاد دي سفير عندهم الوان. غنمشيو لي موليكول. لي موليكول الا لاحظتوا هنايا هاد لي موليكول كيكونوا دي زاتوم مختلفين اولا متشابهين، والمهم كيكونوا متلاصقين مع بعضياتهم. دونك اذا كانوا عندنا دي زاتوم مختلفين في الالوان ومتلاصقين كيكونوا لي واحد الموليكول، وهذا النموذج هذا نسميوه الموديل موليكولير. بينما اذا كانوا عندي دي زاتوم متشابهين مع بعضياتهم كنعدل واحد لو سامبول وتحت منه رقم، وبهذه الحاله كنحطو في كور بيور سامبل. اذا كانت عندي واحد الموليكول مكونه من دوز اتوم مختلفين، بالتالي مثلا بحال سي او واحد الاتوم كربون وواحد الاتوم دوكسيجين، دونك دوز اتوم مختلفين على بعضياتهم كيكونوا لي واحد الكور بيور كومبوزي. الى هنا غادي نكونوا سالينا الدرس ديالنا. فهاد الفوكابولير هذا اللي غادي تحتاجوه مع الدرس هذا هو اتوم كتعني لنا ذره، موليكول جزيئه، بارتيكول دقيقه صغيره، وهذيك النموذج الدقائقي اللي كان عندكم مثلا العام اللي فات الموديل بارتيكولير. موراها سامبول كنقصدو به الرموز، فورمول صيغه. دونك لو سامبول ديال لي زاتوم مثلا اش سي ان سي ال، بينما لا فورمول مثلا اش سي ال اش دوزو او 2. دونك هنايا كنهضروا على الفورمول على الصيغه الكيميائيه. الموديل كنقصدو به النموذج، شيميك كيميائي، ايكور بيور كنقصدو به جسم خالص. Run free and dive into the sky. Hear the